صباح الخير متتبعين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال. نهار جديد وفيديو جديد مع يومياتنا ديال الطرازه في الباديه. شوفوا ما شاء الله الزيتون كيفاش رجع يابس هكا، لحقاش ما كايناش هكا الشتا. هانتوما كيفاش رجع كله يابس. دابا راه الصباح تقريبا، دابا 9 وراني كنصور لكم هذا الفيديو. هانتوما شفتو كامل رجع هكا يابس، ما كيتسقاش وما كاينش هكا الشتا، فرجع هكا. فالله يرحمنا يا ربي والله يعطينا اللي فيها الخير. هانتوما هاد البلاصة كنت صورت لكم هكا، اللي معايا من البداية صورت لكم هكا في العيد الصغير، العيد الكبير، في شعبان. المهم كل مرة فاش كنجي هكا العربية كنصور لكم هنايا في هاد البلاصة هادي. اللي عاقل معايا هنايا كانت بطاطا، هنايا في هاد البلاصة كنت صورت لكم بطاطا. هنايا كانت القرعة، راه فين كان الفول. المهم هانتوما الاجواء كيفاش دايرة في الصباح، اجواء زوينة ما شاء الله. اصلا صبحت هاد الصباح البرودة، لا جو غير ديال الشتاء. هانتوما الزيتون كامل رجع هكا يابس، الورق حتى الورق ديال هذا يبسو. الله يرحمنا يا ربي ولا يعطينا. هانتوما الحرشه على العواد، غادي نفطروا بالحرشه على العواد هاد الصباح. هانتوما تبارك الله ما شاء الله، فما ديوش عليا انا عاد فايقه من النعاس. تابعوها، الله يتابعكم الخير والله يسهل عليكم. تسمعوا الاصوات ديال الحجل، بزاف ديال الاخوات كيعجبوهم بحال هاد الفيديوهات هادو. فيديوهات في العربية راني طولت شحال هادي ما صورت لكم الفيديوهات من العربية، تقريبا من العيد الكبير. دابا راني عاد جيت العربية وبغيت نصور معكم هكا فيديو ونشاركو مع المتابعين. دابا هي حريشه مازال هكا خضرة، على ما طيب على ما تقلبها، ونوريكم الجهة الثانية. ومرحبا بكم، نتمنى الفيديو يعجبكم ومرحبا بالجميع. اللي عجباتو الحرشه يخلي لي لايك والتعاليق ديالكم والاشتراك في القناة يوميات ناديه. هذا الفيديو غادي نحطه في قناة يوميات ناديه الطراز. انتم واحد الفروج ما شاء الله، راه الاخرين. هكا وقلت يعني نشارك معكم هاد الصباح هذا، ونشارك معكم واحد الفيديو غادي يكون زوين ان شاء الله. نتمنى انكم تتبعوه من الاول حتى الاخر. ومرحبا بكم جميعا عند يوميات ناديه الطرازه. انتم تبارك الله ما شاء الله، كانوا صغيورين هادو في العيد فاش كنت صورتهم معاكم، كانوا مازالين صغير لا تعقلوا. كنت كنعطيهم هكا الزرع، كانوا مازالين صغار، ولكن دابا تبارك الله ما شاء الله انتم كيفاش رجعوا ما شاء الله. يلا بقاو فيهم قيله هاد 3، كانوا تقريبا شي 10 كنت صورت معاكم كاملين بحال هكا ماتوا، بقاو غير هادو. من بعد ما طابت هكا الحريشه جات زوينة ما شاء الله، حرشه بلديه خصوصا على العواد. صراحة بزاف اللي غادي يتشهاو هاد الحريشه هادي، وطيبة على العواد. ريحه الدخان كتجي صراحة زوينة، شي حاجة طيبة على العواد. هانتوما تبارك الله ما شاء الله جات هكا محمرة. فما كنت حداها ملي كانت هكا ملي كانت يعني كطيبها، كنت بعيدة باش نصور لكم هكا يعني. المهم يجي الفيديو شوية طويل، صورت لكم غير البداية. هنا كتشوفوا صورت لكم هاد الدجاجة هذه هي والوليدات ديالها تبارك الله ما شاء الله مازالين صغيورين. كنت صورت لكم شحال هذه، هما هذوك اللي وريتكم في هاد القطعة الاولى. هذه تبارك الله ما شاء الله مازالين هكا صغيورين ما شاء الله، الله يخلي لها وليداتها. نتمنى الفيديو انه يعجبكم، فيديو زوين في العربية. صراحة كان غبار بزاف هكا على الفيديوهات ديال هكا ديال البادية، فانا شحال هادي ما خرجت بحال هكا، ما مشيت للعربية تقريبا من العيد الكبير ما رجعت. غادي يكون زوين واحد الاجواء، يا سلام شحال زوينة. نتوما ما كاين الاجواء ديال الشتاء، كاينه الشتاء وقيله في شي بلاصة، وهنايا الغيام صراحة واحد البرودة ما شاء الله. واحد البرودة صراحة كتخليك انك تبقي غير جالسة هكا فيها وكتشمي واحد الهواء نقي ما شاء الله، ما كاين لا ريحه ديال المازوت لا ريحه ديال حتى شي حاجة. المهم الهواء نقي، الهواء طلق. انتم هنايا فاش كنت صورت لكم في من العيد الكبير. انا من العيد الكبير ما رجعت هنايا العروبيه. كان هذا كنت صورته لكم وقيله في الربيع. هنايا هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا كانت هنايا، كان الحمص اللي عاقل، كان هنا هاد البلاصة فيها الحمص، وكانوا هنايا الزرع، كان هنايا الزرع محطوط فصوبوه. انا ما صديتش لكم هكا الفيديو، ما وليتش رجعت هكا العروبيه. نتوما فاش من بعد ما كيدرسوه كيفاش كيرجعوا هنايا، كيقولوا ليه النهدر. ها نتوما كيفاش كيصوبوه، هانتوما الطريقه. فبغيت غير نشارك معكم هذا الفيديو، هذا فيديو صراحة زوين، فيديو في الصباح في العروبيه. هانتوما شفتوا كيفاش كيجي مقادد، كيفاش كيصوبوه، كيجي هكا مقادد. هذا هو التبن ديال اللي كيكون، المهم اللي كيكون هكا زرع، كيفاش كيرجع. شوفوا سبحان الله كيفاش كيكون خضر، كيفاش كيجمعوه، كيفاش من بعد ما كيدرسوه، من بعد ما عاوتاني كيرجعوه هكا كيبنيوه. سبحان الله كل حاجة وكيفاش. هنايا هاد العواد هادو باش كيطيبوا بهم هكا الخبز، هاد العواد هادو اللي كيبانوا لكم. وهذا هو النادر، هذا هو النادر جديد. هانتوما قداش راه كبير ما شاء الله، راه غادي حتى ايه. من بعد ما كيصوبوه كيبنيوه بحال هكا، كيصوبوا له ميكا. هانتوما كيفاش كيصوبوا له هكا ميكا، وعاد كيوليو يصوبوا. هذا راه غير الغيس، وكيصوبوا له واحد العواد، عاد كيصوبوا له هكا هاد الغيس هذا، كيوليو كيفاش كيلطموا. كاين اللي غادي يعرف، كاين اللي ما غاديش يعرف. كانوا عندي صراحة فيديوهات فاش كانوا هكا بناء، ولكن ما بقاو عندي بحال هكا الفيديوهات وما بارطاجيت معاكم هكا الفيديو كيفاش من بعد ما كانوا كيبنيوه، كيفاش كانوا كيصوبوا داك العواد ميكا، كيفاش كانوا كيلطموا، وما حطيتش معاكم هذاك الفيديو. هذا بقى عندي صراحة شحال هو عندي مع هكا مع التصاور، وليت هكا وليت رميت، وليت زعما مسحته، وليت مسحته. ها نتوما هنايا البلاصة كان فيها الزرع، دابا تبارك الله ما شاء الله ما كاين حتى شي حاجه، كاين غير كيبقى غير التراب. صراحة هكا في الخريف كلشي كيرجع هكا، ما كتبقى حتى شي حاجه. كيبقى هكا الزيتون صراحة مع ما كاينش الشتا وما كيتسقاش عندنا بحال هاد الزيتون هذا ما كيتسقاش، واخا حنايا عندنا الماء حدانا، المهم ال château د الماء حدانا، المهم حنا وياه جيران، ولكن ما كنسقيوش حنايا بحال هكا، غير هو الماء كاين ولكن ما مدخلينش هكا الماء للديور. المهم كاين هكا بحال سباله، كاين اللي غادي يعرفها وكاين اللي ما غاديش يعرفها. يعني كاينه بحال هكا سباله بحال هكا الديور، مازال ما مدخلينش هكا الماء للديور. بالنسبة للضو، يعني الضو كاين، غير هو الماء اللي مازال ما مدخلينوش هكا للديور. وصافي. هانتوما الزيتون هذا صراحة رجع كامل يابس كيف ما صورت لكم هكا المقدمة في الاول، كيفاش وريتكم هذاك الزيتون اللي حدا الدار كيفاش داير. وهانتوما عاوتاني هذا حتى هو رجع عاوتاني يابس، الورق ديال الورق هكا الزيتون رجع صفر. صراحة ملي كنت جاية هكا في الطريق ما شاء الله هكا كاينه واحد ferme هكا ديال الزيتون، تبارك الله ما شاء الله، الله يسخر المولاها، زوين هكا، ولكن ديال السقا. بالنسبة هذاك كيتقابل هكا بالسقا بالدواء اي حاجه، يعني كيصوبوه زعما كيقابلوا. وصراحة زوين ما شاء الله. حتى نكون غادية نصور معكم هكا فيديو ما شاء الله تبارك الرحمن، زعما هكا زوين و كتشهي انك غير تبقاي جالسة في داك ال ferme زعما كتشمي واحد الهوا زوين وكتشوفي داك المناظر وداك الرزق ديال الله، كيفاش زعما الله يسخر المولا. هادشي اللي غادي نقدر نقول. اما حنايا هنايا بحال دابا حنايا. الجهة اللي ساكنين حنايا فيها. الزيتون هنا كامل هكا رجع يابس، الزيتون الكبير، الزيتون بحال هكا صغير، كلشي هكا بحال بدا كيبس، خصوصا يعني ما كيتسقاش وما كايناش بحال هكا دابا الشتا، يعني رجع بحال يبس. حتى الزيتون يعني لاصق في الشجرة، هو غير جلده على العظم، ما خصو يتسقى وخصو يعني زعما هكا الشتا. فالله يرحمنا يا ربي، ونتمنى الخير لينا والجميع يا ربي.